بنشوف انه النساء هم اكتر بيغاروا، عندهم حته الغيره اكتر من الرجاله، بتغار من كل حاجه. بس لما يجي الراجل يكون مرته سكسسفل اكتر منه هو في الشغل، ممكن يبتدي الراجل يغار على مرته من نجاحها، يغير من نجاحها. يغير من نجاحها. طيب خلينا الأول نبدأ يعني نعرف ليه ممكن يكون الراجل بيغير من نجاح المرأة، وده بيرجع لنتيجة انه الرجال او الذكورة بيبقى ليها مواصفات والمرأة بيبقى لها مواصفات. فالراجل المواصفات او الاحتياجات بتاعته بيبقى عايز يحس بالإنجاز. الراجل دوره في مؤسسة الأسرة ان هو يقدم الحماية، سواء الحماية عن طريق ان هو يقدم البيت، السكن، او كمان الحماية المادية، ان هو يأمن متطلبات الأسرة. فده دور الراجل. حتى الراجل القديم كان هو اللي بينزل يصطاد، هو اللي بينزل يأمن الغذاء، هو اللي بيروح الحروب، كل ده لأن ده دوره الحماية، وده بيحسسه بالإنجاز والسعادة. بالنسبة للمرأة، فالمرأة بتحب تقدم دور الرعاية، بتقدم المحبة، بتقدم الاهتمام بكل افراد الاسره. تاني يا انجي، تاني كمان اكمل حاجه كده علينا. طبعا. فاللي احنا عايزين نقوله انه لكل طبيعه احتياجات. بس الاهم من ده ان ده لا يغني ان المراه كمان تقدر تحس بالانجاز، وتقدر تحس ان هي بتقدم حاجه نافعه في المجتمع. وكذلك برضو الراجل من حقه كمان ان هو يرعى زوجته، وان هو يدعمها ويكون واقف جنبها. الفكرة احنا بنعمل ازاي ده في الأسرة؟ يعني هل انا كزوجة بروح ابقى مثلا بشتغل بره وبكون انا مديرة ناجحة او بكون انا وزيرة ناجحة وارجع اخد معايا الدور ده جوه البيت، ولا لما برجع البيت بسلم الدور للراجل واخليه هو يدير البيت واخليه هو يقوم بدور الرعاية والإنجاز، وانا ارجع تاني لدور المحبة والعطاء؟ ده صح، انه يعني لازم الست تفصل لما ترجع على بيتها، اللي هو فيلم مراتي مدير عام. بالظبط. بالظبط. اللي هو انا ينفع انا كمان يكون عندي بعض الصفات الذكورية، ولكن اعرف ازاي افصل، اقدر يكون عندي نجاح، اقدر يكون عندي انجاز، ولكن لما نرجع البيت نرجع تاني للأساسيات اللي هي كمان احنا متفقين عليها مع بعض. انا هعمل ده، انت هتعمل ده، فنرجع تاني نظبط الامور. طيب انجي، عايز اسالك سؤال دلوقتي. هل العادات والتقاليد بتاعتنا هي اللي بتخلي الراجل ممكن يبقى عنده غيره من زوجته الناجحه او الانجح منه، ولا ده موضوع عالمي؟ يعني ممكن نلاقي ده مثلا بره كمان، مش بس في اوطاننا العربيه. خلينا نقول انه طبيعة البلاد العربية شوية اشد في الموضوع ده، ان احنا عندنا وعي جمعي كده انه الراجل اعلى من الست، او ان الراجل ليه اليد العليا. ده نتيجة زي ما احنا قلنا فكرة ان الرجال قوامون على النساء. قوامون بس عايزين نفهم معناها ايه. قوامون يعني قائم بالأعمال. يعني لو أنا جايبة مهندس ديكور علشان يعمل لي البيت، فهو قائم على أعمال البيت. فده ملوش علاقة ان هو أعلى مني مرتبة، ولكن ده ليه علاقة انه احنا ايه، هو ليه دور وانا ليا دور. فهو قائم عليا بالانفاق وقائم عليا بالقوه. ولذلك الرجاله في الغالب مثلا هم اللي بيبقوا بيشتغلوا في الشرطه، بيشتغلوا في الجيش وهكذا. فالفكره انه الوعي العربي عمل شويه كده زي ايه، اراء جمعيه كبيره ان هو دايما اعلى درجه، ان هو رقم واحد في البيت، ان هو ليه الصوت الاعلى، ان هو رئيس مجلس الاداره. ففكره ان في رقم واحد يبقى في بعده رقم 2 و3 و4، وده مش حقيقي. ده مش حقيقي. طب ايه اللي بيوصل الاثنين للعلاقه ان هي تكون علاقه ملتهبه، علاقه فيها مشاكل؟ يعني الراجل هنا ايه اللي بيجي له يعني من مراته اللي بيديله الاحساس ده؟ ما هي كويسه ناجحه في شغلها وبتيجي البيت بتفصل شاديه خلاص، هي بتحاول تريحه من كل الجوانب، بس هو برده مش متقبل ده. شوف بيرجع رجاله اهو. يعني ده ايه اللي بيجي له ده يعني داخليا؟ طب ما هو يعني خلينا نقول بيوصل للاحساس ده. زي ما اتفقنا انه الوعي الجمعي اللي هو بيقول ان الراجل رقم واحد، اتفقنا انه ما فيش حد رقم واحد وحد رقم 2. العلاقه يا فاروق مش تنافسيه، ولكن خلينا نقول ان العلاقه تكامليه. بالظبط. احنا بنكمل بعض، ولازم انا كزوجه ابقى عارفه وهو كزوج يبقى عارف انه
لولا وجودي هو مش هيقدر ينجح، ولولا وجوده انا مش هقدر انجح. فبدل ما الراجل او الست الاثنين على فكره سيان، بدل ما انا ابص لمراتي واشوف ان هي ناجحه اذا انا فاشل، ابدا، ده لولا وجودك هي عمرها ما كانت هتبقى ناجحه، لانه دايما الزوج والزوجه زي ما اتفقنا هم مرايات بعض، هم انعكاسات لبعض. ايوه، ما هي مش شراكه بالظبط، هي انعكاسات لبعض. يبقى قرروا يعملوا شركه مع بعض، فلازم الاثنين يكونوا سند لكل واحد، صح؟ يعني هي عارفه زي ما بنقول كده as long as ان احنا الاثنين مع بعض، يبقى احنا الاثنين انعكاسات بعض، احنا مرايه بعض. طول ما انا مراتي قويه يبقى انا قوي، صح. طول ما زوجي قوي طول ما انا كمان قويه. فهي الفكره ان احنا لما نبص للامور ان احنا بنكمل بعض، هتبقى النظره هتختلف تماما.